السلام عليكم معكم ديكولز مرحبا بكم في نوفال فيديو تاع لو guide algérien Bloodborne. Et cette fois-ci on va s'intéresser le village invisible de Yargoul. Alors le village هدايا حكيت لكم عليه au début قلت لكم شتو كي تخرجوا من لو فوبور لا كاتدرال على لا دروات كاين واحد لو كيدنابور. قلت لكم هذاك ما يلزمش تقتلوه باسكو علاه كي نقتلو لو كان نقتلو لو كيدنابور هذاك ما نقدروش نروحو لو فيلاج انفيزيبل دو يارغول. سما دوك هو واش راح يدير انا راح نخلوه يقتلنا يكيدنابينا ويدينا لو فيلاج دو يارغول. فوالا تانيك ما هضرت لكمش على لي جام سونغلونت اللي ريكوبيريوهم تاع لي زارم فو وراهم. نورمالمون هاد المدورين هاد الزوج هادوما لي تانت سونغلونت هادوما باش نيكيبيوهم في لي زارم فو تاعنا. يسوفي جوست نطلعوا لارما فوا لارما فو تاعنا بلس 1 ولا بلس 2 ولا كيما تحبوا نتوما. فيو كو دوكا ما نسحقوش لي واسمهم لي فراغمون دو بيير ما نسحقوهمش اي لي فراغمون جومو ما نسحقوهمش. علاش؟ باسكو تو سامبلومون طلعنا لي زارم تاعنا طلعناهم اون اي بلس 6 في لي دو زارم. دونك لي زارم تاعنا دوكا مي دومونديو دي مورسو دو بيير. حنا سكي نوز انتيريس دوك في لي زارم تاعنا سي لي مورسو دو بيير. دوك نطلعوا لارما فو تاعنا بوتيتر بلس 4 هاي ليك بلس 1 بلس 2 بلس 3 et plus 4. Voilà. Fortification. N'équiper là, soit هادي تعطينا plus 1,8 de dégâts ou là هادي plus 12,6. C'est évident واش راح نيكيبيو. Voilà. Donc هكذا l'arme à feu تاعنا يدير شويه لي ديغا un peu خير من اللي كانت افون. فوالا دوكا تيك سون بيرد دو طون تانيك شوفوا عندي 2500 ايكو دو سون. لو كان نروح هذاك نسي يقتلني هكذا يروحوا لهاد لي 2500 مي انا ما نخليهملوش. دوكو واش راني ندير نروح نشري واحد ان اوبجي. هاد لا لونتيرن ابورتي هاديا الي بلوتو سامبا او ليو اشاك فوا نخرجو لا طورش تاعنا هذيك تاع النار باش نشوفو لا زون وكذا. هادي نقدرو نيكيبيوها. هي لي الفا اكليغي شويه لا زون بون ماشي كيما لا طورش مي الفا اكليغي شويه لا زون. الوغ نشريها انايا يقعدوا لي 500 500 سي با واش نشري بهم سي با ما نشري بهم هادوما 53 نشري بهم سما ما نخلي لهم والو. قعدوا لي 3 زيكو سون با بلوس. الوغ نيكيبي هذيك لا لونتيرن اللي شريت باش نوري لكم برك كيفاش الفونكسيون. اي عندي لي زيكو سون كوميم نوريكم برك كيفاش الفونكسيون. فوالا نيكيبيوها هنايا ونشعلوها. فوالا نقدروا ما نبدلو من بعد لي زوبجي ما طفاش. نروحو لان اندروا ان بتي بو سومبر باغ اكزومبل الفوره. شوفوا كيفاش تكلاري ودوك تشوفوا في يارغول كيفاش تكون تكلاري. الوغ لهنا اون ديريكسيون ديراكتومون لو فوبور لا كاتدرال. Alors, Yargoul Hadia, c'est une zone optionnelle. Dans l'unique objectif, découvrir en premier temps découvrir la zone qui fait chamlan, découvrir Yargoul Hadia c'est quoi. Tanik c'est pour récupérer des armes, pour récupérer on va récupérer une arme chez des armes. Nous de récupérer un équipement. Bon, on va récupérer un équipement. Nous de récupérer des runes. وتانيك كاين ان بوس فيها لا زون هادية اللي هو باغل. من بعد نهضر لكم عليه كي نلحقوا له. نديرو هادوكا يفوميو نديرو هادوكا علاش؟ باسكو نديروها قبل ما نقتلوهم باسكو اون فوا نقتلوهم واش يصرا بان تو سامبلومون هاد اون فوا يلزم نديروها قبل ما نقتلوهم قلت لكم باسكو علاه اون فوا نقتلوهم هاد لي كيدنابور هادوما يموتو كاع اي دوكو ما نقدروش نديرو لا زون سكي بيان دوماج. فوالا اون فوا كيدنابينا نوضو في هاد الحبس هذا في يارغول. راكو تسمعو شغل لو بروي دو فون لا ميوزيك هادي شغل لي كوريست هكذا. سكي بيزار سي كو فوالا حطنا شغل دون اون كاج هكذا شغل في حبس هكذا دون اون سيلول مي ما فيروياش الباب شغل خلاها محلوله. Voilà, récupérer des points de lucidité parce que c'est une nouvelle zone. Voilà, خلى الباب محلولة وراه
نتوما تقولوا بالك اوني كومبليس ولا. بون نشعل هذيك اللومبا. فوالا شوفوا كيفاش دوكا راني نيكليري لا زون. الوغ لو كان نزيد ناجوتي لا طوش خلاص تولي اون لوميير ساتوري من بعدك. اسبيرون راكو تشوفوا. الوغ انا غير نخرج من لا سيلول اون بروميير طون نروح على لا دروات ريكوبيري ان ايتام هنا. بون هنا عندي ان ميساج با انتيريسون. حنا سكي نوز انتيراسي نحطو على الدروج. اسمعوا. Dieu miséricordieux, aidez-moi. Au nom de l'église du remède, purifiez-nous de ce rêve atroce. فوالا او عندنا ان بي ان جي تحت راكو تشوفوا فيه دوك نروحو ليهم. هاي ميتة بالخوف. ابارامون ماميات كي دمابات. نروحو نهضرو معاها اون بروميير طون هكذا من بعد نشوفو واش تقول لنا. كيما انا لابسين هكذا باسكو انا ريماركي شوفوا هي لابسه شغل اون توني تاع ليغليز. Je vous en prie, laissez-moi. Ne me prenez pas. Pitié. Par pitié. Que les dieux m'entendent. فوالا لازم نلبسو لا توني تاع ليغليز باش نقدرو نهضرو معاهم. ليغليز نوار اون بلوس. دوكا Votre tenue. L'église du remède. Vous êtes là pour me Ciamlo. sauver. Merci. Vous êtes un saint. Je n'ai pas de mots pour exprimer mon sentiment. Prenez au moins ceci. فوالا عطاتنا صافا دو Un ديمون. membre haut placé de l'église tel que vous saura certainement l'apprécier. Oh, merci infiniment. Par les dieux. نزيدو نهضرو معاهم. Merci infiniment. J'ai été enlevée par une énorme brute dans une rue du faubourg de la cathédrale, puis enfermée ici. Il y avait beaucoup d'autres prisonniers, mais ils ont été emmenés. Depuis, j'entends des gémissements résonner au loin. نزيدو نهضرو معاها نشوفو واش تقول لنا. Alors, la chasse est ouverte ce soir. Dans ce cas, les rues sont dangereuses et toutes les portes seront fermées. Ce n'est peut-être pas à moi de vous demander ça, mais connaissez-vous un endroit où on pourrait m'accueillir? نبعتوها لا شابيل باسكو كان نبعتوها لا كلينيك راكو شتو تولي اني ميساج على دوك السنافات صغار هذوك نبعتوها لا شابيل مي ا كونديسيون. Merci infiniment. J'irai dès que possible. Je prie pour que votre chasse soit fructueuse. Brave chasseur. فوالا لا كونديسيون شنو هي سي كو يفو سافوار كو كي بعثنا لا شابيل اريانا كوم هذه سي اون فام ديغليز. Alors, du coup, ما تفهمش مع la prostituée parce que c'est deux religions différentes. Quoique la prostitution, c'est pas une religion. Bon, معليش. Comme قلت لكم بعثنا أريانا اسمه لا شابيل هذه لو بي ان جي هذا واسمها أديلا. اوكي. أريانا بعثناها لا شابيل عطاتنا اون فيول دو سون داريانا. هذيك لا فيول دو سون هذيك لو كان نوتيليزيوها ومن بعد لو كان نوتيليزيوها قبل ما نقتلوا روم وهادية نبعتوها لا شابيل هادية حتهبل وتسيي تقتل اريانو. دوكو سي سي الكا روحوا اكتيفيو لا شابيل وهضروا مع اديلا باش تعطيكم تاني كي هي اون فيول دو سون داديلا يوتيليزيوها باش هكذا تتكالمو باسكو اريانا نسحقوها تاع الصح. الوغ هنايا ما تدخلوش نقتلو هاد لو ليزار ريكوبيري واش عندو وفوق راسنا عندنا ان شوندولي. الوغ نروحو نجريو باش نشعلو لو شوندولي هدايا. نشوفو اون نوت هنايا واش تقول. Les rites cauchemardesques ont besoin de l'enfant de sang. Trouvez l'enfant et faites cesser le cri glaçant. Alors, عندنا une porte هنايا نحلوها après وعندنا une porte لهيها تتحل bien après تانيك. alors عندنا لهنا دو كيدنابور نسيو ناتيري واحد. اذا عندكم لي بوانيار امبوزوني ça serait bien parce que ils sont super sensibles les poignards. نافونسي شويه فوالا ناتيري هذاك بلا ما ناتيري الدوزيام. خليه يافونسي شويه برك نتيري عليه بان بونيار فوالا ونستنى لا جوج تاعو شغل يدير اون كونسونطراسيون هكذا اون كونسونطراسيون دو سون هكذا. دوك يديرها نورمالمون. اها او جا الاخر
فوالا ندير له ان باك ستاب رابيدمون. هذا كيف كيف نتيري عليه بوانيار ونستنى كيف كيف يدير لا كونسونطراسيون دو سون تاعو. ندور عليه هكذا وندير له ديداج شتو يسيح منه. نستنى باك يدير لا كونسونطراسيون دو سون تاعو هذيك. نورمالمون هنا يديرها فوالا ندير له ان باك ستاب. تقدروا تكونطريوهم هاد لي زينمي. فوالا ريكوبيريو دي فراغمون عليهم. لا رون لون. الوغ لا رون لون اشاك فوا نقتلو ان انمي هاي ليك اشاك فوا نقتلو ان انمي يزيد لنا دي زيكو دو سون سوبليمونتير سي با واحد 10% ولا 20% ولا سي با شحال. الوغ هنا عندنا اون سورسيير تشبه لي سورسيير تاع شارنا اللين نديرو لها ان باك ستاب سهله سما ان باك ستاب جوست بور لو فن. مام تقدروا تقابلوها تقتلوها نورمال. عطينا ديغالي. الوغ هنايا نخرجو ندورو ديراكتومون ا دروات باسكو عندنا حلوف ومن بعد راح نشوفوه هاو طالع من تحت. سي با يداكو تشوفو فيه سي با راهو هاوليك راح نشوفوه بيان ابخي. هنا يجينا ان كيدنابر مع زوج كلاب. اون بروميير طون ناتيريو الكلاب هادوما ناتيريوهم فوالا. بون ما حبش يجي الاخر فوالا هاكا. هذا كيف كيف لاترابور هذايا كيدنابور نتيريو عليه اون لام ونستناو وقتاش يدير نسيو نكونطريوه. بون ما قدرناش نكونطريوه فوالا. مقعدلوش بزاف هكذا كون تقاسنو. تري بيان فراغمون سون نكملو قباله. سي اون زون ما فيهاش لي زينمي بزاف مي فيها دي زينمي شويه واعرين. ريكوبيريو لي زيتام لي دو زيتام لهنا. شفتو شحال كان دوكا نريكوبيري في لي فراغمون. فوالا هنا غير نحلو هاد لو راكورسي يخرجو لنا دو سورسيير ولو لو ديراكتومون ما تدخلوش عندهم خليهم هما يجو. نورمالمون اون 3 كو يموتو. فوالا ما تدخلوش مازال باش ندخلو. نطلعو نولو سور نو با باش نروحو نقتلو هداك الحلوف هداك و ريكوبيريو شويه لي زيكو دو سون. شتو بلا لومب هاديا بلا لونتيرن صافا شويه. بون خلوه يدير هاد لاطاك تاعو باش نديرولو اون فراب شيرورجيكال. فوالا الوغ حنا خرجنا من الاول من هاد الباب هادي رحنا ادروات الحلوف كان طالع منا. نشوفو اون نوت لهنا واش تقول لنا ريغاردي ان سيال دو بالسون. ان سيال دو بالسون اوكي سي با كيفاه مي بون. نحبطو الدروج. عندنا زوج كلاب لهنا. عندنا الاولى لهنا وعندنا الدوزيام هو الفوق. فوالا اون فوا اللي كيديرو الكلاب ريكوبيري لي ديفيرون ايتام لهنا. هادوما سي دي سافوار دو ديمون سي دو لا لوسيديتي. وهنا ريكوبيريو ان نيكروسون. فوالا نيكروسون. وكاين ان ايكيبمون هاوليك هنايا اون تونو ديال دوك نيكيبيها باش نوريلكم كش عاملو. الوغ لا تونو ديال هاي ليك اي لو اوم تاعها. فوالا بلوتو سامبا نو سورتو شغل هكذا بالحديد هكذا لداخل. نكملو طريقنا نعاودو نطلعو فيو كو هنايا سي بون لو كوتي دروا تاع لا زون خلاص. شو الشجرة هذيك الفوق شحال شغل الشجرة تاع لو غوندور سينيور دي زانو. ف بون الوغ نكملو نمشو. عندنا ليزار هنايا هاهوك عندو لابا دو في تاعو شويه صامتة. نزيدولو ضربة
ونحلو لو راكورسي اللي دينا لو شوندولي. فوالا لو راكورسي اللي دينا هاوليك لو شوندولي هاوليك هنايا برك. نكملو. سي اون زون تستيسيني بالغنى هذا شغل بهاد لي كور هادوما اللي يغنيو. نطلعو دروج ندورو على لاكوش ريكوبيريو ان ايتام وراهو نو هاو هنايا فوالا. عندنا ان دوزيام سونغليي نقتلوه، مي قبل ما نروحو نقتلوه نجوزو منه باش نوريهولكم. الو هاوليك هنا لتحتو تشوفو فيه هاو. وكاين ان ايتام قدامو تري امبورطون يلزم ريكوبيريوه. Alors هنا c'est un raccourci كاين ascenseur parce que il faut savoir que Yargul نعاودو نولو ليها bien après في le jeu ماشي دوكا ومن بعد نعاودو نولو ليارغول. مي كي نولو ليها نشوفو نتلاقاو افيك دي زينمي جدد. نروحو نقتلو الحلو فوالا خرجنا منها هاوليك لو ريبار تاعنا الباب خرجنا منها. نكملو قباله نشوفو الحلو في سبيرو يكون داير نو ماهوش داير. زعما يقدر يجوز بين هاد يوه جاز هذا ما قتلني. مي سي با بوسيبل. ايوا اباك تلفها لي باسكو شغل سي با نورمال. ايوا سي با نورمال. شتو قدم منه عامل الحلوف هذا. حبيت نفهم انا دوكا نتوما فهموني كيفاش جاز منه جاي يجري جاز منه نورمال وزاد دخل في الحيط وانا كنت واقف هنا. كيفاش هذا قاسني هذا سي با نورمال. بون معليش سي لي بروبليم دو تيكستور. الو بابي دو فودر كيما كاين لي بابي دو فو il faut savoir que كاين دي بابي دو فودر ثاني دايوغ مع غوم نسحقوهم. الو عندنا زوج كلاب اللي كيديوهم نزيدو اللي كيديو هذا والله غتلفها لي كاع الحلوف هذاك. هاهي نتوما اللي كيديو هاد الكلاب هادوما. مازال كاين واحد على دغوات هاهوك. فوالا اون فوا نقتلو هاد الكلاب كاين زوج هنايا ناتيريوهم بالواحد. خلوه غير يصوتي نضربوه نزيدو ناتيريو الدوزيام. يلا اون فوا نقتلو الكلاب هادوما عندنا هاد لو كيدنابر هدايا نروحو موراه غير بالعقل نديرو لهم باك ستاب. فوالا واش يعطينا. الو هذه هي لاغم اللي قلت لكم ريكوبيريوها سي لو تونيتروس. تونيتروس هذا سي كوا سي اون ارم هاي ليك دير دي ديغا فودر ها هيك. لاطاك ار 1 تاعها لاطاك ار 2 لاطاك شارجي لاطاك ال 1 هذيك كي تعبزو ال 1 فوالا تمد لكم د لا فودر باش هكذا بلا ما تيتيليزيو لي بابيي فودر و لي بابيي سي اون ارم اسي انتريسونت. فوالا اون فوا نكملو منا نروحو عند البوس. مي قبل ما نروحو عند البوس كاين اون زون ندخلو ليها اللي ما دخلناش فيها من قبل. نعاودو برك نولو من جهة لو شوندوليي. شوفوا لا ستاتيو هذيك الفوق شحال شابو. دوك نوريها لكم قدام شوندوليي. الو يفو سافوار كو شوف هاد لي زينمي هادوما سي با بالك نصايبوهم من بعد في لو جو بالك يخرجوا لنا بالك ابارامون سي دي ديو واقيلا هادوما لي غون زونسيان وما على بالناش. الوغ نحبطو نعاودو نحبطو. حنا منين جينا منه جينا من تحت كاع جينا منه هاي ليك لا سيلول تاعنا طلعنا منه
وقلت لكم هذه الباب هذه ما تدخلوش منها، دوكا ندخلوا منها. شفيتوا واش قالت لنا اديلا؟ قالت لنا كيدناباني واحد وكيدنابا بزاف غاشي معايا. الوغ الغاشي اللي تكيدنابا هو مليك هنايا، اللي كيديوهم فوالا. دو فيول دو سون نزيدو اللي كيديو هادوما باسكو ما تدخلوش لداخل. كاين دو كيدنابر فوالا. لا تيريو البريمي هاو جا ديجا جا وحدو، سي ميم با كيفاش جاو. يفو ميو با تيريو عليه بالبوانيار من لهنا، خلوه يجي لهنا دوك تفهموا علاش. باسكو لو كان تيريو عليه بالبوانيار كابابل يدير هذيك لا ترانسفورماسيون تاعو، شغل لا كونسونطراسيون تاعو وين راه. اي هنا اي هذيك لا كونسونطراسيون كابابل يديرها لهنا، وما يكفيناش ليسباس باش نديرلو ان كو ونجيبو لهنا، ما يكفيناش ليسباس باش نديرو له ان باك ستاب. الوغ نتيري عليه بالموس، نقابرو غير يديرها، ما يلزمش يلصق في الحيط. هيا ديرها فوالا. قبل ربي نحن ندخلوه في الحيط الله. فوالا باسكو لو كان يكون لاصق هكذا في الحيط شغل، لو كان يكون هكذا لاصق ما تقدروش تروحوا موراه، يفو ميو تجبدوه شويه. يقعد لنا واحد ملهاه مي ندخلوا له من الجهه اللي ملاه، لو كان نروحوا له منا بالعقل يشوفنا ندخلوا له منه. وي كان نيتا ما شفتوش فوالا سي دي بال. الو نروح له بالعقل نيفو لا ندير له ان باك ستاب فوالا. هذا سي لو ديرني انمي تاع لا بوس، تاع لا زون. يقعد غير لا بوس، يقعد غير لو بوس. اي لو بوس لا زون تاعو هاي هنايا، ندخلو نشوفو لا زون تاع لو بوس. نوريه لكم قبل ما نضربو معاه. فوالا لو بوس هاو ديك الهير هذا قد راكو تشوفو فيه. سي با اذا عندي دي جمال فوالا هامليك هاهوك هاوليك راقد هنايا. تري بيان بون سي بون كملت بلي جمال فوالا. هنايا عندكم ان بيرسوناج تقدروا تنفوكيوه سي رينيغا اونطال. مي هاد لو بوس هذا يدير لي ديغا د فودر، اي كوم يدير لي ديغا د فودر حنايا واش نديرو نيكيبيو اون تونو لي تريزيستي لا فودر اللي هي لا تونو تاع انريك، هذاك لو بي ان جي اللي قتلناه في لاكات تاع إليل لو كوربو. الو نلبسو لو سات كومبلي تاعو باسكو يريزيستي لا فودر. اذا ما عندكمش، اذا ما درتوش لاكات تاع إلين تقدروا تلبسو لا تونو د ليغليز تانيك تريزيستي لا فودر. حنا نلبسو هكذا، نحو لي زوبجي اللي ما نسحقوش كيما بومب كوكتيل مولوتوف سي با ما نسحقوش، لي بونيار ما نسحقهمش. بار كونت نسحق بابي دو فو باسكو هاد البوس هذا يلي سونسيبل للنار. ناكلو حبه اريكو ماجيك تاع دراغون بول زاد ونروحو اون ديريكسيون دو بوس. الو لاستيوس تاعو لو بوس هدايا سيو اتاكي ورجليه بلا ما تسيبليوه. اون بروميي ليو يدير هاد ليكسبلوزيون، اون فوا يكمل هاد ليكسبلوزيون اتاكي ورجليه باش ديشارجيوه. فوالا اون فوا يديشارجا كملو اتاكيو له رجليه. فوالا هنا عاود شارجا روحو. انا لوبجيكتيف تاعي سي رجليه. بالك واحد يدير اكسبلوزيون كما قلت لكم، لوبجيكتيف تاعي سي رجليه. عاود نضربو في رجليه هنا راح يدير اكسبلوزيون. بالك الاكسبلوزيون تاعو تنقص لكم بزاف. مانيش قادر نقيس رجليه يعني نعمر الدم تاعي. راني نيفيتي في راني
ويدخل في الاكسبلوزيون تاعو. فوالا توجور رجله. تشوفوا ما قعد له والو، او عاود شارجا روحو كيف الروح رجلاه. فوالا الوغ شفتو عنده اون اتاك كي شغل يكونسونطري روحو هاديك سي ايفيتي. انا كنت ندخل ديراكت كومان بوغ نسي نضرب هاديك لاطاك يلزم تيفيتيها. وتانيك شفتو كي نضربو في رجليه يطيح على كرشو. نتوما كنت قادر نجيب لو كومبا بلو فاسيلمون كسا، علاه غير يطيح على كرشو نروح ندير له ان باك ستاب في راسو، ندير له اون اتاك فيسيرال في راسو يكون عندي الوقت. مي انا كنت مبازيلو بزاف على رجليه. نتوما ضربوا له رجليه ديشارجيوه يطيح في الارض، وسيو كي يطيح في الارض ما تتلقوهش، ما تخلوش يعاود يشارجي روحو. فوالا او عطاني ان باج. لو باج اللي عطاه لي سي وراه هاوليك باج دي زامي ارشيبالد. الوغ لو باج هدايا من بعد نشوفو واش نشريو به. نروحو لو فوتون لو شوندوليي نحلو لو راكورسي. دوك تشوفو نخرجو في لو راكورسي. جيها جينا ديجا ليها وشفناها. فوالا في لو فيو اغنام نخرجو في لو فيو اغنام. لهنا وين كاين هادوك لي دو لوغارو يدورو. فوالا هاوليك هنايا هاد البيرسوناج كان عنده انيتا مرفدناه. فوالا هاي ليك لا زون مانيفيك كوم زون. تري بيان. دوكا نعاودو نولو لو ريف دو شاسور. تري بيان. بون اون فوا نقتلو بال كملنا من لا زون تاع يارغول. ما نزيدوش بون نزيدو نعاودو نولو ليها لا زون مي نصيبو فيها دي زينمي واحد اخرين باسكو علاه اون فوا نقتلوهم هادوك لي كيدنابور سي دي غارديان يموتو كاع. وكي يموتو لي كيدنابور هادوك واش يصرا يجو دي زينمي جدد لا زون هاديك. او فات سي لي زينمي هادوك هما لي قتلو لي كيدنابور. فوالا نروحو نفيريفيو لي زارم تاعنا نشوفو واش كاين، نديرو ريباراسيون. فوالا او نيفو دي رون نشوفو لي رون اللي عطاونا. الوغ عندنا كومينيون، عندنا ميتامورفوز اونتي اورير، وتانيك واش مدولنا ايا نديرو لون باش هكذا كي نقتلو دي زينمي نجيبو بلوس دي كود سون. نروحو نطلعو لو نيفو تاعنا. Bienvenue chez des... Très bien. الوغ نقدر نطلع بدو نيفو نخليها هكا. بون نطلع لا فورس ا 25. فوالا نزيد نطلع بان نيفو لا فيتاليتي تاعي. نورمالمون عندي لي زيكوتون عندي الله يبارك. نطلع بان نيفو برك لي لا فيتاليتي تاعي لي بوين بي. Très bien. فوالا سي لا فان تاع لا فيديو هاديا. جيسبر كو لو بوس جاكم ساهل. لاسيوس تاعو سي رجليه، ضربوا رجليه او ماكسيموم باش ديشارجيوه. و لا بروشين نقول لكم لا بروشين فيديو انا حين فيزيتيو بيرغن وورد فو كو دوكا حليناها. علاش درنا هاد لا زون اوبسيونال قبلها؟ باسكو في بيرغن وورد انا حين نقتلو روم، واذا نقتلو روم ما نقدروش نجيو ليارغول ونقتلو بارل. الوغ يفو ميو نبداو بيارغول اونسويت نعاودو نروحو لبيرغن وورد. ما نقول لكم يعطيكم الصحه اللي تبعتوا لا فيديو. اي على بروشين ان شاء الله والسلام عليكم.